السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا متابعين قناة تكنولوجي تك. إن شاء الله النهاردة هنتكلم على طبعات الفيديو جيت، أو بما يعرف اسمها في السوق طبعة النفاثة. الطبعة ديت يا جماعة بيستخدمها أغلب الشركات والمصانع في طباعة تواريخ وأوقات الصناعة على المنتجات. الطباعة ديت ليها استخدامات كتيرة جدا، بس النهاردة هنتكلم على يعني طريقة التشغيل بتاعتها. هنعتبر دي الحلقة الأولى، وبعد كده إن شاء الله بالتوالي هنعمل كذا حلقة عن الطبعة. اللي حابب ان شاء الله يتابع معانا، واللي عنده اسئلة، اللي عايز يعرف معلومة، هيبقى ان شاء الله من خلال الصفحة بتاعتنا او قناة تكنولوجي تك. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ ان شاء الله. الطبعة دي يا جماعة ليها طريقتين للتشغيل. الطريقة الاولى بتبقى من خلال اللوحة، من خلال عندنا هنا 4 زراير على اليسار هنا، F1 F2 F3 F4. كل زرار متحدد ليه خاصية داخل الطبعة. لو ركزنا جوه في الشاشة هنا هنلاقي برضو F1 مكتوب قصادها ستارت جيت، F2 ده خاص باختيار المسج او اختيار الكود اللي احنا هنكتبه، F3 ده خاص بالباسورد، في باسورد مخصوص للماكينة عند التشغيل. وزي ما احنا عارفين في حاجة اسمها الباسورد اليومي لطبعة الفيديو جيت، هنتكلم عنه باستفاضة بعدين. وبعد كده ايديت مسج اللي هو تعديل للمسج او تعديل المحتوى اللي احنا هنكتبه للطباعه. فاحنا ان شاء الله اول حاجه النهارده هنتكلم عنها هي طريقه التشغيل. يبقى زي ما احنا قلنا، التشغيل ممكن يبقى من خلال الضغط على زرار F1، وفي طريقه تانية للتشغيل برضو. بس اول حاجه هنعمل انتر باسورد، نقدر ندوس على F3 من هنا، نكتب الباسورد 1 2 3 4 اللي هو 4 اتنينات، وبعدين نعمل انتر. ونقدر برضو نكتب الباسورد من هنا من فوق في الخيارات فوق. لو احنا مركزين هنا باسورد هنا، لو انا اخترت انتر عملت انتر باسورد، برضو هقدر اكتب الباسورد من هنا من الماكينه. بعد ما ضغطنا على الباسورد عايز اشغل الماكينه، قلنا نقدر نشغل من خلال الزرار بتاع F1. والطريقه الثانيه، الطريقه ديت لو انا موقف الماكينه ليا فتره وعايز اعمل لها تنظيف، او هوقف الماكينه لفتره، برضو بقفل الماكينه من خلال الخاصيه الثانيه دي. بروح على سيستم، بختار سيستم وادوس انتر، وبختار هنا عندي كلين ستارت جيت. كلين ستارت جيت اللي هو الخيار الرابع. بعد ما اوقف عليه بعمل انتر وانتظر الماكينه تشتغل. هنا عندي بيقول لي الحبر اكسباير عنده 4 ايام، يعني بعد 4 ايام نقدر عايزين نغير الحبر ده. في طريقه عندي ان انا اخليك لو الحبر عندك في نفس القصه باقي في يوم، يومين، 4 اسبوع، من خلال الباسورد اليومي بدخل على التاريخ بتاع الطبعه، التاريخ بتاعها اللي تحت احنا لو ملاحظين 23/5/2021، اخر التاريخ بتاعها شهر لورا كمان، بحيث ان انا انتظر لما الحبر بتاعي اللي في المكنه يخلص. برضه حصريا من خلال القناه، الباسورد اليومي متوفر من خلال قناه تكنولوجي تك بالنسبه لطباعه الفيديو جيت. الطباعه ديت يا جماعه ممتازه جدا، لان الحبر فيها بياخد وقت كبير جدا. يعني خرطوشه الحبر الواحده تقدر تقعد معاك ممكن حسب استخدامك، ولكن في الغالب تقعد معاك شهر او شهرين، لانها موفره جدا للحبر. حاليا احنا بنشغل الماكينه، هشيل المسج ده وبعدين ان شاء الله هقول لكم ازاي نغير التاريخ ونخلي يعني ازاي نستخدم الباسورد اليومي، بحيث ان احنا لو عندنا حبر او عندنا ميك اب، عندنا اي حاجه قربت تنتهي الصلاحيه بتاعتها، ازاي ان احنا نغير التاريخ بتاعها شهر، يعني نرجع التاريخ شهر ورا، بحيث ان احنا نقدر نستخدم الحبر ده ما يبصش. شلت انا المسج، بنتظر الطباعه تشتغل. طيب عشان ما ننساش، في طريقتين، من خلال F1 او من خلال سيستم واختار كلين ستارت جيت، اعمل كلين للماكينه قبل التشغيل، ده لو انا سايب الماكينه فتره. وبرده من نفس نظام سيستم، لما برده بختار الخيار ده، لو عايز اعمل برده كلين ستوب جيت، لو انا مثلا هوقف الماكينه لمده اسبوع او اكتر، بحيث الحبر ما ينشفش في الهيد بتاع الماكينه. كل الحاجات ده هنتطرق ليها بالتفصيل خطوه خطوه. بس دلوقتي بعد ما نشغل الماكينه
هنتكلم على الباسورد اليومي اللي انا من خلاله بدل الموضوع ده اتفتح معانا اقدر اغير التاريخ، بحيث ان انا لو عندي حبر في الماكينه التاريخ بتاعه اوشك على صلاحيته ان هي تنتهي، ان انا اقدر استخدم الحبر ده بدل ما اشيله ارميه واخسر حق خرطوشه الحبر. فخرطوشه الحبر بتاعتها مكلفه، علشان كده دي الطريقه الوحيده ان انت تقدر تعملها ان انت تستفاد من خرطوشه الحبر. طبعا البرنتد بتاعتي اشتغلت، انا كتب لي تحت برنتد ريدي. طب انا دلوقتي عايز استخدم خرطوشه الحبر، يبقى اعمل ايه؟ عندي هنا تاريخ 23/5/2021. طبعا عندي التواريخ الباسورد اليومي للماكينه، هجيب الباسورد ده ادخله في الماكينه دلوقتي وارجع التاريخ بتاعها اخليه مثلا في شهر 4، بحيث خرطوشه الحبر تستمر معايا وما اشيلهاش ارميها. طبعا دلوقتي انا هروح علشان اغير التاريخ بحيث اتفادى ان الحبر بتاعي يخلص. ادخل على الخيار ده، هختار set date and time، اعمل سيتنج للتاريخ. طيب انت دلوقتي من غير ما تدخل باسورد لو حاولت تغير التاريخ، مثلا لو جيت على الشهر اللي هو المانث عملت شهر 6 وعملت انتر، هيطلع لي هنا مسج يقول لي ما تقدرش تغير غير يوم او 2 فقط. ليه؟ لان انا ما دخلتش الباسورد اليومي بتاع الماكينه. الباسورد اليومي بيخليني اقدر اغير بالسنه وبالشهر لو انا عايز. طيب نجرب ازاي ندخل الباسورد. انا هنا اهو، لو رحت انا فوق اهو، هنا بيقول لي ما تقدرش it can only be adjust by 2 days، يعني ما تقدرش تغير غير يومين فقط، ما رضاش يغير معايا الشهر. طب اعمل ايه؟ هطلع من هنا واروح على الباسورد، هدخل الباسورد اليومي اللي احنا قلنا عليه النهارده 23/5. الباسورد بتاع 23/5 93 6917 6917، وهعمل انتر. اروح اجرب اغير التاريخ اشوف هيغير معايا، هنخليه شهر 4 واعمل انتر. قبل معايا التاريخ هنا تحت، غير لي شهر كامل شهر 4. كده دلوقتي اتفادى ان خرطوشه الحبر اللي معايا لسه فيها 80%، اتفادى ان انا اشيلها ارميها واخسر حقها، انتظر اخلصها وبعد كده ارجع التاريخ بتاع الماكينه زي ما كان. طبعا اي حد عايز اللي هو الباسورد اليومي من خلال قناه تكنولوجي تك، بنوفر لكم الباسورد اليومي لسنه 2021 كامل من خلال قناه تكنولوجي تك حصريا، وانا تحت امركم في اي استفسار. هتكون ان شاء الله دي الحلقه الاولى، وبعد كده هنمسك حاجه نتكلم عنها ان شاء الله. الحلقه الجايه هنتكلم ازاي نكتب المسج، او ازاي نظبط التاريخ اللي هنكتبه على اللي هو المنفكشر ديت او البرودكشن ديت اللي هو تاريخ الانتاج، ازاي بنعمله وازاي نظبط المسافات بتاعته وازاي بنطبع. ان شاء الله هنعتبر دي الحلقه الاولى، وننتظر ارائكم. لو في اي حد عنده استفسار احنا تحت امركم. ان شاء الله الباسورد اليومي متوفر سنه 2021 حصريا من خلال قناه تكنولوجي تك. ان عجبكم المحتوى ان شاء الله لايك وشير وسبسكرايب. تحياتي لكم جميعا، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.